الصليب زي ما هم بيعملوا هون وبزيح وبضرب، لا، this is waste of time. انه بال Piketty الاساس انه انا بكون هون، فبوصل ايد بطلع على الرقبة على طول. لو طلع شاطر وقف هاي، لا وقف هاي، اساس خليني افوت عليك هون. هون هون ايش باجي بعمل؟ هيا شفت كيف اجت؟ مرة ثانية على slow motion. 1 بدي ادخل على الرقبة وباجي عليه هون. اوقفك بس بالضبط. طبعا لما تكون حديد وماضية تنزل ايدك غصب عنها. Again، 1 1 دخلت على الرقبة، لفيت معه، باجي معه هون. طلع قوي بده يدزني، باجي هون. فتحته. لاحظ slow motion. 1 دخل هون هون هياته فتح كامل. هون بدخل بها. شفت؟